معكم بمناسبة حلول شهر رمضان إن شاء الله الكريم، نحضر معكم وصفة سريعة تاع الزلابية. نبداو على بركة الله. كما شفتوا هنايا حطينا 150 ماء مليلتر، 150 مليلتر تاع الماء، ودرنا 7 غرامات تاع خمارة تاع الخبز، ونمزجوا مليح الخليط. فو زوج ملعقات تاع ماء الزهر ونزيدو نمزجو جيدا. الآن نضيفو 150 غرام تاع فرينة، وكاين الفرينة اللي تشرب الماء وكاين اللي ما تشربش. احنا زدنا 150 غرام تاع فرينة ونزيدو معها 20 غرام تاع مايزينا ونمزجو كل شيء. الآن نضيفو المغرف كبيرة تاع yaourt naturel، بعد ما كنا مزجنا مليح الخليط، ونزيدو نخلطو جيدا مليح مليح حتى يكون عندنا la pâte تاعنا الخيط فيها. والآن نضيفو 4 تاع مغرف تاع قهوة تاع ملح ونزيدو نمزجو الكل جيدا. إذن الآن نزيدو ال colorant الأحمر la pâte تاعنا. نعرفو بلي الزلابية لازم يكون اللون تاعها أحمر حتى تدي la couleur غامقة شوية. كما تشوفوا نغطوها ونخلوها ترتاح مدة ساعتين. إذن كما راكم تشوفوا بعد ساعتين وراهي وجدت وخمرت الزلابية تاعنا. أنا الآن حضرت علبة هذه اللي عندي عندها ثقب، عمرت فيها la pâte وندير. نتوما تنجم يكون عندكم لمبوط ولا زير ولا اللي تعرف اللي عندك الحاجة اللي تسهل عليك، وديري العملية تاعك. من بعد الزيت اللي يكون حما شوية. هاي العملية كيفاش ديري الزلابيه تاعك. إذن بعد ما قلات الزلابيه تاعي نديروها الان في ال sirop. ال sirop هو عبارة عن زوج كيسان تاع سكر مع كاس تاع ماء مع عصره تاع ليم، وتخليه يغلي حوالي 15 دقيقة، ومين يبرد تعسلي الزلابيه تاعك. ونتمنى لكم تسيوها وتجربوها، وصحة رمضانكم.